الله يرضي عليك، جيب لي السوارت ديالك. والسوارت من عند اللي دخل حل البيت فاش كنت انا خارج، وحنت لقيت البلايص ما داكشي ما مستفش كما كنت مستفو انا. اللي دخل البيت قول ليه الله يحفظك لما لوح السوارت. اللي دخل البيت قول لي لوح لي ال double ديال السوارت ديالي. شي واحد دخل ليا البيت انا داكشي لقيتو ماشي هو هذاك. الله يرحم الوالدين. راه وليت كنشوف شي حوايج انايا ما بقاوش كيعجبوني، راه وليت كنشوف شي حوايج راه بقيت فاهم والو. واش حنا في لوطيل في تركيا ديال 3 ليرة، بنادم لا بيته كيبدا السيرو ال double ديال السيروت. الحرية الشخصية كتناك. ميسي مالو فين غادي تا والله ترى وليت كنشوف شي حوايج. ها هو ميسي دابا ما عرفتش غادي للجرف ولا ما عرفت فين كان. نيمار مبابي هو اللي مقود، والله تا مبابي هو اللي مقود، اقسم بالله العلي العظيم. تم شي شوف شي ميسي، ها ميسي ياك، ها هو نيمار مبابي والله حتى مقود عليه، وعارف راسو مقود عليه مول القحبه. شي قبل المونديال، قبل ما تمشي فرنسا للمونديال، عرفتي شرط على ديدي ديشون، شرط عليه شي حوايج اللي مستحيل يعيط عليه. كونطونا في لياماتو ويشرط غير شرط من دوك الشروط اللي شرط مبابي والله ما يعيطوا ليه. اش قال لهم؟ قال لهم اي تصويره نتصور تلاح شي page ولا شي اشعار ولا شي لعيبة، الارباح كاملة ديالي. وقال لهم ما غنحضرش الندوات، ولا بغيتو نحضر ليها دوك الاشعارات كاملين اللي تما غناخذهم انا الخلاص. شي حوايج وكذا وشوجه، وصلهم لل finale وضرب جوج في ال finale، ما خلى البنادم طبون امو ما يقول، فهمتي؟ ضرب جوج في ال finale، اش غتقول على مبابي؟ هادشي علاش كيعجبني انا مبابي مقود.